صباح الخير. طبعا توني صاحي وفي مفاجأة بوريكم اياها الآن. أنا صراحة مصدوم، يعني احنا جايين هنا بننبسط في جدة وبنغير جو وبحر وبنطلع، بس الغريب صراحة بتشوفون الحين. طبعا الغريب ان جينا جدة وعبد الله يعني مستحيل يترك عقدة الطيور هذه، جايب الطيور معاه جدة. تشوفون ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا اللي هو قال لي عنه اكليكتوس، وهذا اسمه اليلو شولدر. ما شاء الله عبد الله ليش جايبهم؟ ما تقدر تترك الموضوع ابدا. والله تغير شوف يعني في كل مكان والزمان. هذا اختصار الوضع. حلو. طبعا الان بوريكم اشكالهم لما يكبرون. عندكم اول حاجه هذا اليلو شولدر كذا يصير شكله لما يكبر، اما هذا الاكليكتوس لا يختلف، كذا يصير شكله لما يكبر. ما شاء الله عليهم. في طير ثالث بوريكم اياه الحين. الان خلاص نروح للبحر. بسم الله. في مكان؟ يلا. طبعا لظروف خارج عن ارادتنا، ظروف توازن صراحة، بنغير المركب. شوف كيف غرقنا قبل شوي، فالآن بنروح نركب هذا بإذن الله. بسم الله. يا سلام. أيوة. طبعا الآن الأمور طيبة. أوبا. أنا أبشركم خلاص خلصنا والحين بننزل نسبح. شوفوا هناك الغروب. يا ساتر والله العظيم إن جدا أنا ما توقعت الجو فيها كذا صدق. ما أحس في رطوبة الحين، والله ما أحس في رطوبة أبد. أيوة. وش هذا؟ هذه عيش معها جوك زين. ما شاء الله. ما تنفع مع النور. هذه تدخل في المويه؟ لا ما تدخل في المويه. طيب. تحترق على طول. حطها برا بس واسبح وانت تناظرها عشان تعيش جو. يلا. طبعا هذه من توصيات الوالد. شوف يا ساتر يا ساتر. طبعا لها اكثر من حركه زي ما انتم شايفين. تنور النور الطبيعي هذا، فجاه تروح وتجي تلقاها تنور زي كذا. شكرا والله، شكرا يا حبيبي يا ابوي، صراحه ما قصرت. اسمعوني، جتني خطه اني انزل البحر، بس صراحه دايم اذا شفت البحر كذا في الليل احس لا في قرش، فدايم اذا جيت انزل البحر يكون معك احد لازم، عشان لو صار شيء ياكله قبل ما ياكلك. صدق والله صدق، ما ادري كل ما اشوف البحر في الليل ما اطمن، مستحيل اطمن. عزوز هلا والله. مدير الشيتوس. شايف؟ يا ساتر يا ساتر. شوف النفسية ضبطت الحين. طبعا. بالعافية. يا ساتر. كل ما مطت اكثر اعرف ان الموزاريلا كويس. شايف؟ ايه امورك في السليم. مو راضيه.